السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع نفس السلسلة، واليوم راح نتحدثوا على المراسيم. يعني نبسطوا الأمور كيف تقوموا ببحوث. طبعا المراسيم يقول لك على حسب المعلومات اللي راهم عندنا، ما همش معلومات مؤكدة 100%، ولكن معلومات يعني احتمالات كبار أن المراسيم تم تحويلها تقريبا جميعا إلى فرنسا. بقات نسبة صغيرة في الجزائر. ما هي النسبة؟ لا أحد يعلم، ولكن النسبة الكبيرة تم تحويلها إلى فرنسا ولم تبقى في الجزائر. ولكن رغم ذلك هنالك نسبة في الجزائر، ولذلك ما لازمش الواحد يستهان من النسبة القليلة اللي راهي في الجزائر. البحث حول المراسيم هي على مستوى مصالح الأرشيف. على حسب المعلومات اللي تلقيناهم، فهنالك أرشيف في مصلحة وهران، ليزارشيف تاع الولاية تاع وهران. الولاية بعد بالتحديد عندها مصلحة أرشيف دوزيام إيتاج سو سول. تقدروا تروحوا ديروا بحث، هي الولاية الوحيدة اللي حلت الأبواب على المواطنين على كل حال. ثم هنالك أيضا مراسيم بمصلحة الأرشيف الوطني لفيرجي في الجزائر العاصمة، وهنالك في قسنطينة أيضا بالمصلحة الجهوية لقسنطينة الأرشيف. ولكن المصلحة الجهوية لقسنطينة في الأرشيف ترفض رفضا تاما. تحوس لك على مرسوم وتقول لك اعطي لي النيميرو باه نعطيه لك. واللي كان عند الناس لو نيميرو دو دوكري، لو كان ما راحوش مصلحة الأرشيف يروح مباشرة إلى ريزي ويجيبوا ليسونسيال. المراسيم إذا كان رانا نحوسوا عليهم في فرنسا، هذا يعني كما يقولوا في الجزائر هي باينة. المرسوم تقدر ثاني نفس الشيء، تقدر تروح انت وحدك من المستحسن إذا كان قدرت تديبلاسي، ولا تكلف كاتب عمومي يكتب لك رسائل إلى المصالح الأرشيف ويحوس لك على الدوكري، ولا تقدر تكلف أيضا محامي ليقوم بالبحث حول المرسوم وحول حكم التجنس اللي كاينين في الجزائر. أما بفرنسا فالقضية ليست معقدة في حقيقة الأمر، رغم أنها معقدة. دوك نتوما راكم رايحين تدوخوا منين داك يقولنا ماهيش معقدة، منين داك يقولنا معقدة. هي عندها مراحل، عندها دي زيتاب اسويفر تو سامبلومون. صح معقدة، ولكن إذا كانت تبعت المراحل ماهيش معقدة. أول شيء بنقول لكم، يعني نقول لكم بكل صراحة، هناك الكثير من مصالح الأرشيف بفرنسا، والمراسيم تم تحويلها إلى عدة مصالح. ولكن في اليوم الحالي بدأت تنقص، يعني التعب بدأ ينقص، ما بقاش كيما زمان. لأن في الوقت الحالي هناك دي زيتاب تبعهم تكملهم سي بون تلقى ولا ما تلقاش. دونك المراسيم الأولى، يعني المرحلة الأولى في البحث، كاين المراسيم اللي تخدموا تحت قانون سيناتوس كونسول والصادر في 1865 لو 14 جوي 1865 إلى غاية وقاموا وبقى هذا القانون ساري مفعول إلى غاية 1926. دونك أول شيء تقوم ببحث في هذه القائمة المتعلقة بمراسيم التجنس بين 1865 إلى غاية 1926. ثم هنالك قائمة إضافية، اون ليست سوبليمونتير لنفس القانون اللي مخدومة بين 1926 إلى 1930. لماذا لا ليست سوبليمونتير؟ باسكو تو سامبلومون بعد ما صدر قانون تغيير السجلات من سيناتوس كونسيلت إلى البلتون أوفيسيال جورنال أوفيسيال، باسكو سيناتوس كونسيلت يتعلق بالبلتون أوفيسيال، بين 1926 إلى غاية 1962 إلى غاية استقلال الجزائر، فعوضت بجورنال أوفيسيال، الجريدة الرسمية، بعد ما كان لو بيلتون أوفيسيال ولا لو جورنال أوفيسيال. ولكن رغم ذلك فبعض المناطق اللي كانت بعيدة واللي ما لحقلهاش معلومات بلي قانون سيناتوس كونسيل تم إيقافه وتغييره، بقات تخدم بنفس الأسلوب إلى غاية 1930، مما أدى إلى إنشاء قائمة إضافية ولا ليست سوبليمونتير دي بيرسون ناتوراليزي بار سيناتوس كونسيلت. ولذلك أول شيء تقوم ببحث باه تعرف، تبدا بالسيناتوس كونسيلت. انا الناس اللي يكلفوني الحاجه الاولى نبدا بالسيناتوس كونسيلت. ثم هنالك لا ليست الفابيتيك اللي وضعت على مستوى، يعني عندها بيير فيت، عندها اون ليست سور سا. هي الناس اللي داروا لا ناتوراليزاسيون سوا بار دوكري او بيان بار سيناتوس كونسيل من 1900 الى 1960،
هي قائمة مهمة، ولدى مصلحة بيرفيت نسخة من هذه. بعد ما تكمل هذه النسخة، بعد ما تكمل هذا البحث في لا ليست الفابيتيك، ما عليك إلا أنك تلتجئ إلى سيرفيس بيرفيت وتحوس سواء في الميكروفيلم ولا في لي ريجيستر لا بروف على ناسيوناليتي، بوكو بلوس لا بروف على ناسيوناليتي. لي ريجيستر لا بروف على ناسيوناليتي بالك تلقى ولا ما تلقاش. المهم كي تحوس في لي ليست في بيرفيت، دونك أنا قلت لكم تبداو بقائمة تاع سيناتيست كونسول، بعد تروحوا لا ليست سوبليمونتير تاع سيناتيست كونسول اونتر 1926 1930، وبعدها تروح الى لا ليست الفابيتيك تاع لي بيرسون ناتوراليزي اونتر 1900 و 1960، وتلقاو نسخة لهذه القائمة في مصلحة بيرفيت بباريس. وإذا كان ما لقيتوش في لا ليست هذه، تحوسوا في ميكروفيلم في بيرفيت، نفس الشيء في بيرفيت لي ميكروفيلم. اذا كان ما لقيتوش في الميكروفيلم، تزيدوا تحوسوا في لا بروف على لي ريجيستر لا بروف على ناسيوناليتي اللي درت فيديو عليهم. اذا كان ما لقيتوش في هذا الشيء، تزيدوا تحوسوا على لا باز دو دوني اللي متواجده في مصلحه بيرفيت، اون باز دو دوني وين تلقاو لي دوكري. علاه قلت لكم تبداو بوكو بليس في بيرفيت؟ لأن بيرفيت أصبحت المصلحة الأكثر امتلاكا للمراسيم بعد ما تم تحويل الكثير من المراسيم من المصالح الجهوية. حتى فونتينبلو حولت المراسيم تاعها كاع إلى بيرفيت. دونك أصبحت مصلحة بيرفيت من أهم المصالح والأكثر امتلاكا للمراسيم. واللي قلت لكم في بيرفيت تحوسوا على ليست الفابيتيك 1960، تحوسوا على لا بروف لي ريجيستر لا بروف على ناسيوناليتي، وتحوسوا ايضا على ميكروفيلم، وتحوسوا على لا باز دو دوني اللي فيها ايضا لي دوكري. هذا هو الاكبر، العمل الاكبر. قبل ما تروحوا للبيرفيت تحوسوا ايضا في قائمه سيناتيست كونسول، سواء اللي موجوده بين 1865 الى 1926، ولا القائمه لا ليست سوبليمونتير اللي متواجد الأسماء بين 1926 إلى 1930. وبعد ذلك وإن لم تصل إلى نتيجة، لازم أنك تزيد تكبر في البحوث. أول parmi les recherches il faut contacter سيرفيس نونت، لأن كي تطلب شهادة ميلاد من مصلحة نونت، راحين إذا كاينة مصلحة للنونت، كاينة شهادة ميلاد في نونت، معناتها راحين يكتبوا لك السيد هذا إذا كان عنده ناتوراليزاسيون ولا ما عندوش. باسكو شاك أكت نيسونس، لاكت نيسونس ولا لاكت دو نيسونس ديليفري بار نونت، ان اكت دو نيسونس انتيغرال، يكتبوا لك لي فرونسي بار اوبسيون، بار انتيغراسيون، بار ديكلاراسيون، يكتبوا لك باه تعرف على أي أساس دا الجنسية. وإذا كان قالوا لك ما عندوش لاكت نيسونس، هذا لا يعني انه ما عندوش الدوكري، وانما ما عندوش لا روكونيتيف، باسكو اللي عندهم لا روكونيتيف كاع يديروهم لي زاك دو نيسونس. اما لي دوكري اللي تمدوا قبل الاستقلال فهم لي زاك نيسونس تاعهم ماهمش مسجلين في نونت. دونك كاين الناس يقول كان كتبت نونت ما كانش دونك ما عنديش دوكري. نو، اذا كان كتبت النونت وبعثوا لك قالوا لك ما عندكش لاك نيسونس تاع جدك، لا معناتها جدك ما عندوش لا روكونيتيف، وليس له علاقه بمرسوم او حكم تجنس، لأن اللي عنده حكم تجنس في الجزائر أو المرسوم فلا يتم تسجيله في مصلحة نونت. ثم إذا كان ما لقيتوش في مصلحة نونت، لازم تكتب الريزي. الريزي البروبليم تاع ريزي يعني سيرفيس ديريكسيون ناتوراليزاسيون تاع ريزي، أنها وخاصة إذا كان العنوان تاعك في الجزائر ماهيش ترجع، تكتب لها خطرة زوج ثلاثة أربعة ما يريبونديوش للأسف الشديد. ولكن في بعض الأحيان اللي عندهم لي زادريس هنا في فرنسا يريبونديو لهم. دونك أنا واش نقول لكم، إذا كان حبيت تكتب رسالة إلى ريزي باش تشوف اسكو كاين مرسوم في ريزي ولا ما كانش، من المستحسن أنك تقدم لهم عنوان لأحد الأقارب هنا بفرنسا. طبعا إذا كان لقاو الدوكري راحين يبعثوه لك إلى ذلك العنوان ويقولوا لك لازم ترفدوا نتا شخصيا. انت تقدر دير بروكيراسيون لهذا الشخص من أهل العائلة اللي تعرفه، دير له بروكيراسيون من الجزائر ويروح يريكوبيريك الكوري اللي جاك من ريزي. سينو في الجزائر ما يريبونديولكش. هذا المعلومات اللي راهم عندنا. بكري كانوا يريبونديو، دروك ولاو ما يريبونديوش. بوركوا كومون اون سي با. المهم على بالناش نوليو الى اكمال البحوث. في حاله ما اذا كان ما لقيتش في ريزي ما ريبونداولكش، يا با دي سويت فافورابل، سكون ابل نونت ما كاينش اون سويت فافورابل، يفو شيرشي في اكسون بروفونس فيما يتعلق، وخاصه الحاله المدنيه تاعها هي عندها جميع وثائق الحاله المدنيه
بصفه عامه بزاف اللي راحوا لتم وجابوهم. اللي واش جابوا لي ليست كيما يقولوا لي زاكت نيسونس قبل 1804، يعني بليتو قبل 1904. جميع كاين بزاف لي زاكت دو نيسونس، عقود تاع تراب، الكثير من الوثائق المتعلقه باجدادنا الجزائريين في اكسون بروفونس، انوم اكسون بروفونس، ولكن متواجده عندهم قبل 1904. يعني كان عندهم لي زارشيف تاع 1904، 1903، 2002، 1901، 1900، ومن بعد جبد اللور الى غايه يوم احتلال الجزائر. هما كاينين بزاف لي زارشيف تما، لازم تحوس. واذا كان ما لقيتش تما في هذه الحاله فما عليك الا اللجوء الى ماذا؟ اللي عنده امكانيه انه يروح الى شكون ابل بيبليوتيك ناسيونال تاع فرانسوا ميتيرون. وفهمت لكم بيبليوتيك فرانسوا ميتيرون لازم تروح لاسال اكس، تحوس على لاسال اكس المتواجده في الطابق الثاني دوزيام ايطاج تحت الارض. ولكن باه تقدر تروح لاسال اكس ويخليوك تدخل دوزيام ايطاج لازم تكون باحث، تمتلك بطاقه باحث او طالب. دونك اذا كان ما عندكش بطاقه طالب، وبطاقه طالب جزائريه، يعني اللي راه يونيفرسيتير هنا في الجزائر وعنده بطاقه طالب، فمن حقه يقدر يروح لتما يدير دي ريشيرش. واذا كان سان ايتيديون في فرنسا ايضا من حقه يتحصل على بطاقه تما. واذا كان ما عندوش يحاول انه مع بعض الاصدقاء يديروا له لا ريشيرش. طلاب الجزائريين الله يبارك عندنا الاف والاف بفرنسا، يقدر يروح واحد ويطلب منهم يهبط لتحت ويقول لهم الدوكري ويعاونوا. كاين ميم ديزالجيريان اللي يخدموا في هذيك لاصال، وديزالجيريان ما شاء الله يعاونوا ويمدوا معلومات، يعني نحييوهم على المساعده تاعهم اللي يقدموها الجاليه تاعنا. طبعا البحوث في فرنسا ليس كما الجزائر. في الجزائر يمكنك الاستعانة بمحامي ويروح هو يبحث لك في السجل الأوروبي، يبحث لك في مصلحة الأرشيف، ويروح للعدالة يطلب لك حكم التجنس. أما في فرنسا المحامي ليس له الحق في للقيام بالبحوث، وإنما يستعين بمكاتب علم النسب، لي بيرو جينولوجيست. ما عندوش لو دروا داكسي هو سان افوكا. فرق، هذا هو الفرق في فرنسا. دونك اللي قال لك يدير لك ان افوكا فرونسي لا ريشيرش معناتها سي با بوسيبل، ما تركبش غراس، لان المحامي فرنسي لا يحق له. اذا كان اي محامي فرنسي يحكم عليك دوسي على اساس انه يدير له بحث، فانه علم باللي لازم تعرف باللي هو وسيط بينك وبين مكتب للبحث، ولذلك انت تقدر دير بحث. اذا بصفه عامه البحث وخاصة في الآونة الأخيرة راهم تركز على مصلحة بيرفيت، لأن تقريبا جميع المراسيم تم تحويلها إلى مصلحة بيرفيت. يبقى ثلاث مصالح هم أساسيتان. عندك بوسيبيليتي في بيبليوتيك فرانسوا ميتيرون، عندك لا بوسيبيليتي في اكسون بروفونس، وعندك لا بوسيبيليتي تتواصل مع مصلحة الحالة المدنية تاع نونت إداريا، ما عندكش الحق تنتقل وإنما إداريا. أيضا مع ريزي ما عندكش الحق تنتقل وإنما إداريا فقط. هذا واش كاين في البحوث على كل حال. برك بعض الناس يكبروا الأمور. للأسف الشديد ماهيش يعني حاجة كبيرة، وفي نفس الوقت حاجه كبيره. يعني ما نقدرش نعطيك كل واحد كيف انا درك افيك ليكسبيريونس اللي عندي كي نروح تما سير بلاص نلقى المعلومات سير بلاص، نعرف وين نحوس وكيف نلقى وين واحد كي يروح يحصل تما. هذا ما كان، هذا هو الفرق. اما غير الشيء هذا فانا شخصيا اقوم بالبحوث في هكذا. هذه هي الطريقه تاعي الحقيقيه، يعني ما نزيدوش عليها. ما لازمش نكذبوا على الناس، ما لازمش نزيدوا عليها ولا نقولوا لهم بلي احنا نديروا بحوث ماشي كيما تاعكم ولا نو. اي شخص ديوها رسمي من عندي، اي شخص يمكنه ان ينتقل شخصيا ويقوم بنفس البحوث التي اقوم بها انا. ليس في يدي خاتم سليمان او انا احسن من شخص اخر واللي يقول لكم باللي لازم بيرو باه تدخل يكذب عليكم. تقدر تروح شخصيا وتطلب بطاقه ليكتور، كارد ليكتور كما اللي عندي، نعطيها لكم في لي فيديو سابقين، وتروح تحوس انت شخصيا. اذا كان ما عندكش الامكانيات ولا ما عندكش الوقت، صح سا برون دو طون، ماشي حاجه تاع دقيقه. واذا كان ما عندكش امكانيات ولا ما عندكش الوقت، يمكنك تكلفني ولا تكلف شخص اخر. ماكش ملزم تكلفني انا شخصيا، لان الاتعاب تاعي راني قلت لكم ونقولها ونزيدها. انا جو برون 800 اورو بور لي ريشيرش، جو برون 800 اورو. لو كان ماشي يعني علاه نطلعوا سي بارابور او زامبو، بارابور او دروا كون باي اون فرونس، نخلصوا بزاف لي زامبو ونخلصوا بزاف كيما يقولوا لي دروا كوم لاسيورونس لي بريستاسيون لي ديبلاسمون تاعنا. سينو عمليه البحث ماهيش غاليه،
اللي غالي هو لي شارج تاعنا حنا كباحثين كاصحاب نمتلك شركات نخلصوا عليهم لي دروا. حنا لي شارج تاعنا غاليين اللي خلينا نطلعوا لو بري، مي لي ريشيرش باينين. انا شخصيا بنقول لكم بكل صراحه البحث تاعي نقوم فيه كيف نقوم. نبدا بسيناتوست كونسولت. لما لقيتلكش في لا ليست تاع سيناتوست كونسولت بين 1865 1926 نزيد لا ليست سوبليمونتير اللي متواجده فيها بين 1927 1930، وبعدها نروح لا ليست الفابيتيك دي بيرسون ناتوراليزي اونتر 1900 و 1960. لما لقيتلكش نروح لي ليفر لا بروف على الناسيوناليتي نحوس فيهم. اذا كان ما لقيتلكش نتحول الى لا باز دو دوني، نحوس في لا باز دو دوني. اذا كان ما لقيتلكش في لا باز دو دوني ايضا واش ندير؟ نحاول نتواصل مع اكسون بروفونس، نحاول نحوس في اكسون بروفونس اسكو كاين امكانيه تواجد علامات ولا ادله ولا اي شيء من غير شيء هذا. وبعدها وفي نفس الوقت نتواصل كتابيا مع شكون؟ نتواصل كتابيا مع مصلحة نونت ومع مصلحة ريزي، لأنني ما عنديش الدروا داكسي، وإنما نروح نقدم ملفات نقول لهم هاوليكم حوسوا لي اسكو كاين ولا ما كاش. هذه هي لا ريشيرش. وما عندكش نوت ريشيرش. بعض يقول لك أنا سبيسيال، أنا جبتو سبيسيال. ما كاينش سبيسيال، كاين ان ترافاي افير يفو لو فير تو سامبلومون. اللي عنده إمكانية لو كان جاو ما نخلصش لي زامبو، لو كان جيت ما نخلصش لاسيرونس تاعي ولي زامبو ولي شارج والديبلاسمون غالي، لو كان هبطها حتى 200 300 اورو، لو كان جات يعني غير الخدمه تاعي ما نخسر والو. يديني واحد كل صباح ويحطني في سيرفيس ارشيف نحوس له، جو في بروندر 200 300 اورو با بلوس، ما ناخذش 800 اورو. خذيت 800 اورو بارابور لي شارج اللي عندي، هذا ما كان. مي لا ليست لو ترافاي الي تري كلير، واني قلت لكم بكل صراحه باه تعرفوا كيفاه تخدموا. نعاود ناكد ونزيد ناكد باه الناس تعرف لست مجبرا انك تكلفني انا ولا تكلف خبير ولا تكلف شخص معين. اي انسان يقدر يروح هو بحد ذاته يدير لا ريشيرش وحده. اني با سونسي دو سي ديبلاسي. وراني وضحت لكم كيف تحوسوا، ونتمنى انكم فهمتوا عليا، ونقول لكم اسمحوا لي اني طولت عليكم، ودعوا لنا معكم بالخير، ونتلاقوا في فيديو جديد ونتحدثوا في المره المقبله ان شاء الله على طرق وكيفية التعامل مع ملف الجنسية الفرنسية وكيفية التعامل معه والمراحل المختلفة له. نقول لكم قال الله خير خوتي، ونتلاقوا في ساعة الخير.